Salam alaikum. Donc, pour la vidéo, je vais essayer de présenter le protocole de routage BGP. Donc, j'ai déjà présenté tous les protocoles de routage internes. D'abord, le protocole BGP, c'est un protocole de routage externe et il est utilisé pour relier les différents systèmes autonomes. Donc, pour la topologie, j'ai dessiné ou là, j'ai simulé trois systèmes autonomes. Maintenant, هذا Maroc Telecom, هذا France Telecom, وهذا un autre système autonome. اعتبرته أنا une société multinationale بحال سيسكو اللي يقدر يكون مثلا l'opérateur ديال l'Espagne. دونك شاك سيستيم اوتونوم عنده ان نيميرو، هذا عنده 100، هذا عنده 200، هذا عنده 300. وكنت شرحت لكم شنو هما لي نيميرو دو سيستيم اوتونوم كون جافي اكسبليكي هذاك لو بروتوكول دو روتاج او جي ار بي حيت هو كيخدم بهاد النوامر. دونك دابا لا كونفيغوراسيون ديال بي جي بي هنا ساهله، كتشبه شويه لو جي ار بي. دونك كنجي مثلا لهاد الروتور، هاد الروتور راه لاصقين فيه دي ريزو 192.168.0.1 ولاصق فيه 192.168.1.0 و 00/24. دونك هنا انا سيموليتهم غير بدي انترفاس لوب باك، دونك باش ما نقويش هنايا لي سويتش و لي بيسي. دونك حنا كنفترضوا ان هاد الروتور كيعرف الريزو 192.168.0.0/24 و 192.168.1.0/24. دونك هنا باغي نكونفيغرو لي جي ار بي البي جي بي. كتقول لي راوتر بي جي بي وكتعطيه النمره ديال السيستيم اوتونوم ديالك 100. نيبر، نيبر هو فوازان، غنقول ليه نيبر 10001 اللي هي لادريس اي بي ديال هذا النكست هوب ديال هذا الراوتر انا هنا كنقول ليه نيبر 10001 ريموت اوتونوموس سيستم كتديني ل 200. غنعطيه النمره السيستم اوتونوم هذا، يعني كنقول ليه ها الفوازان ديالي 10001 بوغ اتاندغ لو سيستم اوتونوم 200. انا كاتبه هنايا ميم شوز عاوتاني نيبر 172.16.01 هي هاد لادريس ديال سيريال 11. كنقول ليه ريموت اوتونوموس سيستم 300 اللي هو لو نيميرو دو سيستم اوتونوم ديال هاد اللي باغي نمشي ليه. اوكي، وكنديكلاري لي ريزو ديريكتومون كونيكتي ديالي. عندي نيتورك 192.168.0.0 ونيتورك 192.168.1.0. ساليت هنايا غنمشي للروتر الثاني اللي هو هذا، كنقول ليه روتر بي جي بي 200 النيميرو ديال السيستم اوتونوم ديالي. نيبر غنقول ليه عاوتاني 10002. انا هنا باغي نمشي عند ريموت اوتونوم سيستم 100، غنقول ليه النيبر هو 10002. انا كتبت هنا نيبر 10002 ريموت اوتونوم سيستم 100. ونقول ليه عاوتاني نيتورك، انا ديكلاريت هاد لو ريزو ديريكتومون كونيكتي وقلت ليه ماسك وعطيت الماسك ديالو. كتقول لي نيتورك وكتكتب هاد لو مو ماسك وعاد كدير الماسك. هنايا غنتاكد من واحد الحاجه، واش كنت كاتب هذاك ها هي اين شوران فاش ديكلاريت لي ريزو ها هي روتر بي جي بي فوالا نيتورك. انا ديكلاريت فوالا ديكلاريت هنا بلا ما نقول ليه الماسك، وجيت هنا قلت ليه الماسك. حنا نفترضوا بلا كنكونفيغوري باش ما نعاودش هادشي كامل. روتر بي جي بي مثلا 200. ونقول ليه مثلا نيتورك، قلنا ليه مثلا حنايا عندنا 10.1.1.0 10.1.1.0 علامة استفهام. قال لي يا اما تكتب ماسك وتعطي الماسك، يا اما تخليه بلا ما تكمل لا كوموند. هنا غيعتبروا الماسك باغ ديفو. دونك بويسكو حنا هاد 10.1.1.0 راه خدمنا بالفي ال اس ام، خدمنا بالماسك فاريابل يعني سلاش 24. دونك جيتي اوبليجي ندير ليه هنا ماسك. ميم شوز هنايا درت لي روتر بي جي بي 300 نيبر 172.16.0.2 اللي هي هاد لادريس ديال سيريال 11 ريموت اوتونومي سيستم 100. وديكلاريت هاد لو ريزو 172.16.1.0 وبالماسك ديالو كنكتب ماسك وكندير هذا. دونك ملي كيكون لو ماسك باغ ديفو مثلا هاد بوغ هاد لي زادريس دو كلاس سي ما كتبتش ماسك وكتبت لو ماسك. وملي كنكون خدام بالفي اس ام كنحاول نسبيسيفي هذاك لو ماسك اللي خدمت به. دونك هنا لي كوموند اوتيل شو اي بي روت شو اي بي بي جي بي شو اي بي بي جي بي نيبرز. نجربو حنا شو اي بي روت. انا ديجا مكونفيغوري هادشي باش ما نطولش الفيديو. شو اي بي روت فوالا هنا كيولي رمز لي بي. اوكي، لا ديستونس ادمنستراتيف ديالو هي 20. اوكي، هذا الاو بي جي بي اكسترن كون خدمنا به حنا انترن يعني او سان دان سيستيم اوتونوم. هذا سي ديكونسيي. كتكون لا ديستونس ادمنستراتيف ديالو في ديك الحاله هي 200. اوكي فوالا. دونك هذا كيتسمى ان بروتوكول دو روتاج افيك تور دو شومان. كاين شي حوايج اللي هما افونسي بلا ما نزيدهم في هاد لا فيديو نخليهم هنايا حتى من بعد. فوالا هذا هو البي جي بي لا كونفيغوراسيون دو باز ديالو غير باش تعرف تكونفيغوري البي جي بي ساهل جدا.